السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة وصفة نت. سبق وقمت بتنزيل وصفة لعلاج الزكام، ولقد استحسان الكثير والعديد منكم من جربوها وكانت سببا في شفائهم، وتركوا للعديد من التعليقات ستظهر لكم الآن بعضا منها خلال الفيديو. أشكركم على ثقتكم في الوصفات، لأن كل وصفة أنزلها أكون قد جربتها وأعطتني نتيجة وأشاركها معكم، عسى أن تكون سببا في شفائكم وتدعون معي بالخير. وكل وصفاتي هي طبيعية وآمنة، ليس لها أضرار، مع احترام المقادير وكيفية التحضير. إذن أدعوكم للاشتراك في القناة مع الضغط على الجرس لكي يصلكم كل جديد، وأترككم مع مكونات وطريقة استعمال الوصفة، وتابعوها معي للآخر لتستعملوها باحترام المعايير. أترككم مع المكونات. إذن على بركة الله، بالنسبة لمكونات الوصفة المضمونة بإذن الله والمجربة، المكون الأول هو البصل، وهو يعتبر أسرع وسيلة للشفاء لأنه مضاد حيوي طبيعي يقضي على الجراثيم والفطريات بسرعة، ويساهم في علاج الربو ونزلات البرد، وكذلك السل والتهاب الرئة، ويقلل من خطر الإصابة بالسرطان، ويخفف نسبة السكر بالدم. كذلك مفيد جدا لضغط الدم والقلب، يعني لديه فوائد عديدة لا تعد ولا تحصى. والمكون الثاني هو العسل الطبيعي. ضروري أن يكون العسل طبيعي. نمر الآن لتحضير الوصفة مع طريقة استعمالها. إذن على بركة الله، نأخذ البصل ثم نقوم بطحنه في الطحانة الكهربائية أو الطحانة اليدوية بحيث نحصل على عصير البصل. في مصفاة نضع البصل ونصفيها بحيث نحصل على الماء فقط. بعد أن حصلنا على عصير البصل نأخذ نفس مقداره من الماء، يعني حصلنا على كأس نأخذ كأس من الماء أو الضعف، يعني أو ضعف الماء. كما تعرفون فالبصل يكون جد حار، خصوصا إذا كان البصل أحمر، والبصل الأحمر هو مفيد وأفضل من البصل العادي. كما قلت لكم لا يجب شرب البصل كما هو لأنه يحرق المسالك الهضمية، يعني ضروري تخفيفه بالماء مع تحليته بالعسل. إذن على بركة الله نأخذ ماء البصل. إذن ها هو المحلول، نشرب ملعقة في الصباح وملعقة في الليل. وإذا لاحظتم بأن هذا المشروب حار فممكن إضافة كمية أكثر من الماء، لكن يستحسن إضافة فقط نفس كمية البصل من الماء لكي نستفيد بسرعة من الوصفة. ويستحسن استعمال بصلة صغيرة كما قلت لكم، لأننا لا نستطيع الاحتفاظ بهذا المشروب لأكثر من يوم، يعني نقوم بتحضير الكمية التي سنشربها ليوم واحد فقط، يعني نشرب ملعقة في الصباح وملعقة في المساء قبل النوم. بالنسبة للوصفة فهي مفيدة وفعالة بإذن الله، كذلك تساعد على علاج ليس فقط البرد ونزلات البرد، السعال والزكام، بل تساعد في علاج الكثير من الأمراض والعديد من الأمراض، وهي وصفة طبيعية وآمنة. فلا تنسوا الاشتراك في القناة مع الضغط على الجرس لكي يصلكم كل جديد. إلى وصفة أخرى إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.